En effet, cette année, ce sont plus d'une centaine d'étudiants marocains sélectionnés des écoles de beaux-arts, des métiers du cinéma et de l'audiovisuel marocain, de plusieurs villes du royaume qui vont bénéficier de ces ateliers de formation. Au cours de ce festival, le festival c'est à la fois un espace d'échange et de rencontre entre jeunes étudiants des métiers du cinéma d'animation et entre professionnels venus du monde entier. On passe en série pendant la guerre. ça change tout. Et enfin, on a un grand film d'animation plus pour adultes. هذا المهرج بشكل متواضع هو اللي خلى ان مثلا حتى انتما كصحفيين كتهتموا بهذا السينما التحريك. واحد الوقيته باش بدينا المهرجان كانوا الناس مازال ما كيفرقوش ما بين السينما التحريك والرسوم المتحركه والقصه المصوره ولا بون ديسيني. دونك كما قلت قبيله دابا الاستوديوهات اللي كاينه حاليا اللي كتنتج السلسله ديال التحريك المغربيه ما كاينش شاب ولا شابه اللي ما دايرش المراشات ديالنا. كتمشي غتلقاهم شابات شباب اللي دازوا مراشات التحريك ديال مدينه مكناس واللي كيشتغلوا بها حاليا. يلقاو بهذاك الاسبوع ديال كيلقاو شي شويه ديال العمل وحنا فخورين بهذا الشيء. فهاد البروغراماسيون هي غنيه, هي كما قلت قبيله خصنا نقدموا. عندنا فيلم مسابقه ديال الافلام الطويله, عندنا فيلم فرنسا, البرتغال, البرازيل, مسابقه عالميه, وعندنا ايضا مسابقه ديال الافلام قصيرة. تقريبا كاين 40 فيلم كتشارك في المسابقة, إضافة للورشات, إضافة اللي كنسميهم لي ووركين بروغريس, يعني مجموعة ديال اللقاءات حول سينما التحريك العالمية. والدارجة كاين فيلم فرنسي درناه تجربة العام اللي فات مع المعهد الفرنسي ديال المغرب ومع استوديوهات أرت كوستيك. كاين فيلم غادي يتعرض في الهواء الطلق. Plus de 200 étudiants formés, plus de 7500 écoliers dans le cadre des sorties scolaires, plus de 8000 spectateurs grand public, plus de 700 spectateurs au pique-nique et une quinzaine de nationalités représentées au pique-nique.